السلام عليكم متتبعين ديالنا العزاز. بلاتي واش راه تقال عليا هادشي. متتبعين ديالنا العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ غبرت عليكم، انا عارفه راسي، ولكن شوفوا وقيلا كنحط الفيديو مع 9 العشية الليل مورا الفطور. انا تنقول زعما راكم غتكونوا جالسين وساليتو شقاكم بالنهار وداكشي، انسان يلا كيفيق كيمشي للكوزينه وهذا داكشي، باش ما كنحطوش لكم مع 2 ولا 3، قلت كنحطو لكم مع 9 ساعه. وقيلا ما عجبكمش التوقيت، غدا نبدلو لكم بحكم دابا ان شاء الله راه سيدنا رمضان ما بقى فيه غير الخير والسلامة يا ربي، والعقوبة للعام الجاي تصوموه ان شاء الله بالصحة والسلامة وبالهنا، والله يرفع علينا البلاء والله يشافي جميع المسلمين، والله يدخل عليكم هاد العواشر بالصحة والسلامة والتيسير بكل ما كتمناو، والله يعطيكم صحة جديدة والله يتقبل منكم. وصراحة هاد رمضان والله الا جا خفيف، ما حسيناش به وغنتوحشوه كي كنقولوا، والله ما كنسخاو به. رمضان راه شهر العبادة وشهر الغفران، واحد النهار واحد الشهر اللي تيكون عظيم عند الله في العام كامل. وواخا جانا نتلاقى مع الظروف ديال المرض ديال بابا، يعني استقبلنا بالمرض ديال بابا، ولكن الحمد لله ربي عطانا واحد الطاقة واحد القوه، دوزناه بخير. ودعيوا ليا مع الاب ديالي، مازال غنبقى نقولها لكم في كل فيديو، محتاج الدعاء ديالكم. والله الا مسكين راه كيتالم، ربي اللي عالم. وراه واخا كيقول لي نوضي بنتي صوري وديري كملي خدمتك، انا عارفك محتاجه القناة، انا عارفك، وانا ربي اللي كيعطيني القوة والصبر باش نكون معاكم، وربي شاد عليا. اما كون كانت شي وحده راه ما نكذبش عليكم راه ما تقدرش تضحك ولا تقاوم ولا دير. وكنتمنى هادشي يا ربي اجعلوا اخره الاحزان، وشافي ليا الوالد ديالي وترجع المياه لمجاريها ونرجعوا فرحانين وضحكانين، هادشي اللي بغينا. والله يخليكم حتى نتوما ديما نشطانين وديما فرحانين. المهم شوفوا انا راه تنهضر معكم من القلب، قسما بالله ما تنفكر شنو غندير في الفيديو ولا تنبقى ندير، تنهضر معكم تلقائية. علاش؟ حيت عزازين على قلبي وربي شاهد. كل واحد كل commentaire كل واحد كيعطي ليا شي حاجة كيكتبها في حقي ولا كيقولها في حقي، ولا حتى الناس اللي ما كيقدروش يكومونطيو، انا عارفين كاينين ميماتي اللي ما كيقدروش هكا كيتفرجوا في التلفازه ما كيقدروش يكومونطيو، كنعرف ان كاينين الناس اللي هكا تطلق الفيديو، انا عارفاكم وقابله عليكم، والله يسهل عليكم والله يعطيكم كل ما كتمناو. وشكرا لكم كتفرحوا معايا وكتبكيو معايا، وكنتقاسم حتى انا معاكم داكشي الظروف ديالي. كي قلت لكم انا ديما تنقول لكم القناة ديالي للعبره، انا ماشي دايرها باش نبقى نتباهى ولا نبقى ندير، انا دايرها باش نعاون والديا وباش نعاون حتى انا خوتي ونعاون حتى وليداتي. علاش لا؟ الانسان اللي محتاج بحال هكا اسره اللي كتكون كتعجبني، بحال تعجبني الانسان اللي يدير محتوى بحال هكا نقي وعائلي. يعني حتى انايا درت هادشي باش توقفوا معايا وقفتوا معايا، فالله يسهل عليكم والله يفتح لكم بيبان الجنة يا ربي. صراحة ليلة القدر دازت عندنا مزيانه، درنا الطقوس ديالنا. صراحة ما بغيتش نقول لكم اشنو درت، ولكن داكشي خليه منه الله. درنا واحد الصداقة اللي خفيفة ظريفة، واخا تيقول لك ما خصكيش تصوري داكشي وما خصكيش ديري، انا ما صورتش ما درتش، انا غير قلتها لكم باش تعرفوا حليمة اشنو دارت. مشيشه باش تعرفوا حليمة شنو كدير. يعني ماشي حيت بحال هادشي كاينين الناس اللي غايقولك حليمة ديري ديري ديري، انا شي حوايج اللي بغيت نديرهم انا تنديرهم لله، ما تنديرهمش بحال هكا باش نصور ولا نبين ليكم ولا. واخا نتوما راه كتفرحوا ليا وكتشجعوني، وكاينين واحد الاخوات اللي دخلوا عندي الواتساب الله يسهل عليهم ونصحوني بزاف ديال الحوايج كيفاش نتعامل مع المرض ديال بابا وهذا. الله يسهل عليكم والله يعطيكم كل ما كتمناو. ايوا اختي انا الزاز انا فرحت براسي وما نقولش لكم قسما بالله، معوله نشري جلابه، معوله نوجد العيد، معوله حتى شي حاجة. صافي قلت كنخليها في يد الله. صراحة العيد فهو عندنا جوج الاعياد، عيد الفطر وعيد الكبير، عيد الصغير وعيد الكبير كيف كنقولوا حنايا، كيف تربينا وكبرنا على عيد الصغير عيد الكبير. ديما كنستقبلوا بواحد الفرح وتنستقبلوا بواحد كنديروا الحنة وكنلبسوا احسن ما عندنا وهذا داكشي غادي نحافظ فيه مع وليداتي، ما غاديش ياثر لينا على الجو ديال مرض بابا وهذا، حيت هو خصنا نفرحوا وندوزوا العادات ديالنا وخصنا نستمروا وخصنا حتى نتوما نعطيكم واحد الطاقة اللي ايجابية. وهنا اختي صراحة واحد الفرحة كبيرة لوليداتي، تواصل معايا الاب ديالهم وخرجهم. وخدا لهم داكشي اللي بغاو. كما كتعرفوا انا الشهر كامل تلاهيت، ما خرجتش، ما مشيت للسوق اختي، ما درت ما حتى شي حاجه، ما عارفه الاثمنه، ما كنقول ما عرفتش غندير. واحد النهار غنمشي نخطف لهم غير اللي كان، ولكن الحمد لله راه وليداتو عزازين عليه، هذاك الشيء ما غاديش ياثر على علاقتي انا وياه ولا شي حاجه. وليداتو هادوك خصنا نخليو هذا الوليدات الحق ديالهم، وهذا خرجهم خدا لهم المشتريات وفرحت بزاف. الصراحة كانت واحد المبادرة اللي زوينه، وليداتي فرحوا راه ما نقولش لكم، وبرعهم وجيت نتقاسم معكم. انا كنقول لكم اي حاجة كنعطيكم étape par étape، اي حاجة كنقولها راه ربي اللي شاهد عليا، راه حليمة راه كاينه المصداقيه. وحتى الا شي حاجة بانت لكم في الخفاء ولا شي حاجة فكنعتذر منكم وتقبلوا انني لا خبيت عليكم شي حاجه. انا راه ما غاديش نخبي عليكم حتى حاجه، كلشي ان شاء الله غادي نقولوا لكم، ولكن كاينين شي حوايج ما تنقدرش نخرجهم بحكم حنايا كاين واحد شوية ديال هذا، كنحافظوا على السرية ديالنا. وان شاء الله نتوما عزازين عليا وانا عزيزه عليكم، وانتم غادي تبغيو ليا غير الخير. ودابا غنبدا لكم بعدا بيا انايا، انا الاولى نبدا لكم انا الاولى. اختي برعت راسي، ماشي انا اللي برعت راسي والله، حتى جات غير صدفه. واحد الانسانة كدير هذا ال projet ديال الجلالب وهذا الشيء واعرين البنات، اللي باقا ما خيطات، اللي باقا ما درت والو، انا غنخلي لكم الرقم تاع التليفون ديالها تواصلوا معاها. كي قلت لكم حليمة راه ما كتبغيش تعطيكم شي حاجة، ندير لكم شي درباله ونبارطاجيها معكم، كنجيب لكم غير داكشي اللي زوين. وتبارك الله هاد الانسانة اميره شوب، المهم اميره شوب وقيله. انا غادي نخلي لكم الانستغرام ديالها وغنخلي لكم الرقم التليفون ديالها وتواصلوا معاها. ما شاء الله كاينين المقاسات البنات. شوفوا لي هاد الجليبه فنه، نتوما انا نقرب لكم شوية، شوفوا لي les détails اللي هنايا. عرفتي السلسلة قاصحه، الثوب واعر، جلابه sport وفي نفس الوقت لبسيها اختي حتى هي، علاش لا ما تلبسش نهار العيد؟ وما كايناش غير هادي. انا غادي نوريكم الشكيلات الاخرين. صراحة خديت ثلاثة لونين السك في لون، هادشي باش زوين. وعاد باش نبارطاجي معكم مشتريات ولادي هما الاخرين اختي، نبرع راسي انا بعدا انا الاولى ونفرح براسي. المهم شوفوا هاد الجلابه، كاين في هاد اللون وكاين حتى الكحل وكاين هاد ال skaï اللي هنايا، كاين بال marron. عرفتي هادي راه واعر، عرفتي راه خفيفة، ومع انايا نيت مع ضعافيت الكحل بيني ميته ولكن زوينة ومستوره، يعني ماشي هذا. وبالقبيب ديالها هادي راه ما فيهاش السيور، ولكن الاخرين فيهم السيور، انا غادي نوريهم لكم. المهم قولوا لي الراي ديالكم، انا وحده جاتني زوينة، واش هادي ولا الاخرين؟ المهم بقاو معايا، انا غادي نمشي نقيس لكم الموديلات الاخرين وغادي نوريهم لكم. يلا وها نتوما شوفوا لي هاد الزيتي هذا فيه ال bleu marine وفيه الكحل، عرفتي راه واعرين. شوفوا لي qualité كيفاش دايره هاد السيور هادو بال doré، وكاين عرفتي هاد les strass راه ماشي دوك les strass اللي كتصبنيهم وكيطيروا، حيت انا كما كتعرفوا كنت كنبيع ونشري، كنشوف البياسه كنعرفها واش زوينة ولا لا. ها نتوما عرفتي هاد الجليليبه فنه والله الا صراحة غينفعوني انا بعدا هكا للاستعمال اليومي، وعلاش لا الانسان يخرج بهم ومستورين وزوينين. وهذه فيها الجيب هكا، هذيك اللي وريتكم شفتوا كيفاش فيها الجيب هكا، هذه فيها الجيب كل هي دايرة كل موديل دايرة مختلف، دايرة هذه هكا وفيها les strass من هنايا. ما عرفتش واش اللون قبلوا على الاضاءه، راه كنصور لكم الاضاءة عندي هنايا في الصالون شوية ماشي هي هذيك، ولكن راه غنحطوا لكم فيديو هكا القصير باش تشوفوا وتعرفوا les détails كيفاش دايرين، مصوره بال ring light. المهم كاين هذا الموديل حتى هو فن زيتي، مازال غادي ندير ليه فولار ديالو. انا دابا غير كنقيس لكم باش تشوفوا الموديل كيفاش داير. واعرين، عندها شي جليلبات، دخلوا la page وتابوناو وتساراو تمايا. عرفتي راه شكل كينسيكم في شكل، انا راه دخت بقيت كنقول لها اختي راه عندك داكشي بزاف. ايوا ما علينا، المهم انا كنبارطاجي كي قلت لكم داكشي اللي زوين، شي حاجة خايبة راه ما غاديش نوريها لكم. والله الا كيجيوني عروض هكا ملي كنقلب الحاجة ما كتعجبنيش ما كنبغيش نبارطاجيها لكم، حيتاش عزازين وغاليين. وكاينين كليانات اللي كانوا كيتقداو من عندي العبايات. كيقول لي حليمة عبايتك باقا عندنا. شوفوا دابا تقريبا راه 3 سنين باش كنت كنبيع في العباية، تقولي دابا عام ونص باش حبست، عام ونص باش تحبس. والله الا كاينين بنات 4 سنين دابا ولا 5 سنين تقداو من عندي باقي لدابا كيقول لي عباياتك. علاش؟ انا كنت les fournisseurs اللي كنت كنخدم معاهم تنقلب البياسه كيفاش دايره، واش هذه غطير، واش عادة كنليفريها، عادة كنديرها، حيتاش انا كنبغي ما نخسرش وجهي، عندي شوية اختي النفس حارة. يلا المهم نوريكم الموديل الاخر. وكاين هذا الموديل، شوفوا ليا هذا اللون هذا راه كاين اللي ما غيزعمش عليه، ولكن راه واعر. مازال غادي ندير ليه فولار وغادي ناخذ ليه شي سبرديله ولا غندير ليه شي فولار اللي يكون فيه الالوان. هذا غادي نخليه ان شاء الله حتى بدا يسخن شوية الحال، حيت هذا اللون هذا ماشي ديال هاد الوقيته الصراحة، ولكن حمقني. شوفوا les détails اللي فيه، شوفوا هاد اللعيبات هادو كاينين هنا وكاينين في الجياب. عرفتي راه صراحة classe، modèle فن وزوين، وراه كاينين فيها les tailles. بالنسبة للبنات اللي غيسولوا les tailles راه كاينين les tailles. بالنسبة لي انا هاد ال taille هادي انا اللي لابسه ال XL، انا راه الصراحة كنلبس بين ال M دابا وال L، ولكن ال XL جاتني هي هذيك، حيت انا كنبغي شوية الحاجة تكون هكا عريضة، ما تكونش عاوتاني مكروزه عليا. وبالنسبة لهادو راه تيجيو شوية sport في الكمام، تيجيو شوية هكا زعما مزيرين، ولكن كيجيو زوينين، كيجيو بحال قبيات بحال هكا تلبسيهم مع سبرديله. المهم بالنسبة للبنات اللي كيبغيو هاد style واعرين البنات، ها نتوما راه كنوريكم الثوب راه فن، يعني ماشي شي حاجة، الصورة راه عاطيه. شوفي يا اختي سكريني وراه النمرة كاينه تما، واللي عجبتها شي حاجة تدخل عند اميره شوب وتقوليها من طرف حليمة وتقدم من عندها. بالنسبة للثمن البنات دايرة لهم 230 درهم بالتوصيل. شوفي اختي واش دابا دخلت عليك بالله، واش هاد الجلابه ب 230؟ جلابه ب 230 واعرة فنه. دابا الا بغيتي تخيطي جلابه ولا بغيتي تصايبي جلابه راه خصك، والله الا انا تصدمت من الاثمنه بزاف، ولكن الحمد لله الجلابه ديالنا لا يعلى عليها، كتبقى زوينة. غير هادشي زعما sport، اللي بغى يتهلا في راسو بثمن مناسب 230 درهم، والتوصيل فابور لجميع المدن، وراه واقيلا كدير حتى التوصيل خارج المغرب. حتى تدخلوا عندها وسولوها وتاكدوا، وانا الا بغيتو خليو لي في les commentaires غادي نسولها لكم ونجاوبكم ان شاء الله. ايوا اختي دابا نجيو للمعقول. الدراري اختي، الدراري الا ما تكساوش وما شريتيش ليهم راه ما تيفرحوش صراحة. الدراري هما كلشي، كنحرموا حنا راسنا وكناخذوا الوليدات، والحمد لله وليداتي راه تبرعوا، برعهم باهم الله يخليه ليهم. ما خلا صراحة، ما خلا لي انا ما نقول، ما خلا لي ما نشري انايا. المهم غادي نبدا لكم بالكسيوه ديال ايناس، غنبدا لكم بايناس اختي. ايناس صراحة عزيزه عليه، تيموت عليها وخدا ليها ما خلا ما خدا ليها. هذه ديال سعد ما خلا بعدا ايناس تفشات. اجي الوالدة. الله يخليه لهم. امين امين امين. ها انتم شوفوا لي ايناس اختي، شوفي ماما حتى هي يلاه غتشوفهم. شوفي ماما، شوفي الوالدة، شوفوا لي اللبسه ديال ايناس. هذه السروال بهذا ديالها كيجي 3 pièces. هذا style تركي، هذا الصراحة style تركي وقيله، المهم الماركة ديال تركيا. وفيها 3 pièces، فيها تريكو وفيها شميز وفيها هذا من الفوق. بلاتي نوريكم هذه وقيله السبرديله ديالها. هانتوما شوفوا السبرديله ديالها. ايناس غتبرع، ايناس غنوليو نهضروا معاها بالكرام، ايناس غنوليو نهضروا مع ماما بالكرام. شوفي امين، خليهم حتى هما ان شاء الله يشوفوهم تشوفوهم كي بغيتو يا ربي امين. وهذه اللبسه اختي الثانية مع حنا ايناس. صراحة كل عام انا مولفه ايناس كناخذ لها جوج لبيسات، لبسه sport ولبسه كناخذها يا اما غوب يا اما جلابه يا اما شي حاجة. صراحة ال système ديالنا باقي هو هو والحمد لله. الوليدات ما غاديش يتاثروا بشي حاجة وداكشي. هاي شوفي دايرة 2 دراهم في ال sachet، ما عرفت يمكن عطاها ليها شي حد. هادي زازين عليها الصيد كتموت. هادي اللبسه الثانية، وشوفوا ها انتم، ها انتم يا اختي، ها انتم، ها انتم. دابا غتلبسي ها وحده نتوما الصباح وتعاود تلبسي تم وحدة في الفليلات. ها نتوما خدا لها الفليلات ديال هاد اللبيسه وهادي ديال هادي. ها نتوما الصراحة هو عنده الذوق وكان كياخذ لوليداتو وداكشي بالذوق ديالو. انا صراحة انا كناخذ لهم، غير هو الصراحة تيلبس تا هو بعيني ماشي هادي. راه فرحانين بغاو يطيروا بالفرحه. راه نعسوا دابا، راه كنصور لكم الفيديو في الليل. هادي اللبسه وقيله ديال بلاتي نكمل لكم مع ايناس. اي هاي ايناس راه تبرعات. شوفي شوفي، هادي ديالها وراتها هي كبيرة. هادي les bas ديال هادي والصمطه ديالها. والواعره هي الجلابه ديال ايوا غادي ديال نحيدها ديال هاد الجلابه غادي الجلابه غتحيديها، لا ما فيهاش تجيك الوالدة. ايناس دابا انا ايناس كان جاني الوحم على ماما، عرفتي؟ راه ماما كنت كنقولها ماما تمشي مقاده، ماما كنبقى نتناقر انا وماما، كتقول لي انت واقيلا جاي. وسبحان الله العظيم ايناس بنتي قصيرة بحال ماما. كتشبه لي. ايوا مزيان اللي شبهات لك صافي. الوالده. غادي نحيد هاد الجلابه. ها انتم شوفوا لي الجلابه deux pièces اختي. هاي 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 هاي. هاي هاي. جلابه يمكن خداها لا ديت، حيتاش ليلة القدر حنا كنا كنلبسو ديما البلدي وهذا. ايوا ها انتم الجليبه وبالبلغه يا اختي، واخا البلغه ماشي في اللون ولكن ماشي مشكل. هذه ديالي كون زاد غير شويه. الله يحفظهم ان شاء الله يا ربي، تشوفهم ديريها كي بغيتو ان شاء الله. امين يا ربي. الله يصلحهم ان شاء باش الله. نكملوا وقيله ومازال ماما. ويخرجكم الخير. والله الا مازال ها انت. وتا هو الله يخلي لهم باباهم. امين. طاحت. وهذه survêt مع كانت قالت ليه بابا راه باغا survêt ديال ال sport. هذه survêt ها نتوما والسبرديله ديالها. شوف السبرديله فنه ياك ماما؟ زوينه. زوينه. ها نتوما نديروها بوحدها هنايا باش تبقى معزوله، تنطوي عليها بلاكار ديالها. عرفتي ايناس بنتي بلاكار ملي كتبغي تجبد شي حاجة وكترون. ايوا مسكين سعد، دابا وصلنا لسعد، دابا صافي بقى غير سعد. سعد اللبسه الاولى ديالو بناتي نوريكم. هادي هذا السروال. تبارك الله. حتى هو خدا ليه جوج. وهادي الشميزه ديالو وقيلا هادي السبرديلتو. وهادي السبرديله ديالو. شوفوا لي السبرديله. داكشي واعرين الصراحه، شتي؟ داكشي فين. وصراحة سعد كياخذ ليه بجوجهم، ولكن صراحة في الصباطه وداكشي ديما كياخذ هو شي حاجة اللي مريحه original، يعني ما كيبغيش ياخذ لهم هي صراحة والله، واخا ما يكونش عنده كياخذ لوليداتو داكشي زوين. الله يخليه لهم بنتي، وتا هما الله يصلحهم لكم ان شاء الله. آمين، تشوفوهم كي آمين. بغيتو يا سيدي. الدراري اهم حاجه، الدراري ما أيوا، هذا ما تيتاثروش وما تيلاحظوش بان شي حاجة تغيرات ولا شي حاجه. وهذا هذه اللبسه الثانية. هي ديال الجين. لا، هذيك جاكيطه بحال ديال الجين سروالها. شوفوا تبارك الله سعد، ها نتوما راه كبر. كبر تبارك الله. كبر ليا ولدي تبارك الله. كبر تبارك الله. هادشي راه خدا ليا حتى من الكيلوطات خداهم ما مصارش نكلها. وهذا التحتي ديالو تريكو، وهذه السبرديله ديالو. تبارك الله، كلشي زوين، كلشي زوين تبارك الله. ايوا هذا مكان المتتبعين ديالنا. شوفوا انا كن partager معكم كي قلت لكم اي حاجة، وقبلوا علينا ودعيو معانا والله يسهل على الجميع والله يخلي لينا وليداتنا. اهم حاجة الدراري تنحاولوا ما يتاثروش بشي حاجة. الدراري تيكونوا واحد العنصر اللي داير في بزاف، تيتاذى بزاف هادشي المشاكل ديال العائلة ومشاكل ديال الزواج ولا الطلاق ولا هذا. ولكن حنا الحمد لله مؤخرا حاولنا اننا هادشي ما يكونش. والصراحة حتى هو ماشي شي انسان اللي انا تنقولها، هو ماشي شي انسان اللي هذا، يعني انسان تيبغي ولادو تيموت عليهم، وقدر الله ما شاء فعل. الله يدير لي فيها الخير، هادشي اللي كنتمناو. ومشتريات ديالي هما هذوك. الوالدة راه باقا كتسالني مسكينه، ما خديت لها حتى شي حاجة. وراه كثير عليك. ولكن والله ربي اللي عالم علينا. دير راه عليك هي تقول لكم اليوم ماما فين ضليت. ضليت اليوم في السيارة. والله الا ضليت اليوم تصاوبي ليه الوراق مع عطاولي واحد الصباح. التخطيط ديال القلب قبل ما يبدا واحد الحصص العلاجيه، باقي خصو تخطيط ديال القلب، شي تحاليل وداك الشيء. مشيت وعرفتي تبارك الله عامرة الدنيا، جينا درنا داكشي، طيبنا اللي قسم الله، خرجناه، الله يجعلها صدقه مقبولة يا ربي، ترفع علينا الحمد لله. البلاء الحمد وترفع علينا العين وترفع يا علينا ربي. بزاف ديال الحوايج يا ربي. والمرض، لا الجلال لا البابا لا خوتي كاملين. يا ربي. يا ربي حد الباس وحدوا عليكم حتى نتوما. ونخلي ماما دابا تهضر شويه، راه انا بديت لكم انا غير بوحدي، انا فشيت عليكم اليوم قلبي. ايوا السلام عليكم وليداتي يا بنياتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الله يعاونكم، الله يسهل عليكم، الله يقبل لكم ان شاء الله. هذا رمضان يكون ان شاء الله العيد بخير وعلى خير علينا وعليكم وعلى المسلمين جميع. الله يسر لكم والله يعاوننا ويعاونكم، الله يسهل على اللي مريض، الله يعفو على اللي مريض، واللي ما عندوش الله يسهل عليه، واللي غادي في شي طريق خايبة يا ربي ردوا لطريق زوينة. كنطلب الله سبحانه هو يا سيدي ربي الله يشافيكم، يشافينا، يشافي المسلمين جميع، ويشافي هذا الراجل حتى هو. والله الا اليوم راه درت بنتي واحد الصدقة راه ما بغاتش تصورها، قالت لا دارت واحد الصدقة، الله يجعل سيدي ربي ينفع هذوك اللي كلاوها، وحنا الله يجعل لنا سيدي ربي الصدقة ترفع البلا، حيت هذا الشيء كثير والحمد لله. اللهم لك الحمد، ويعفو على هذا الراجل يا سيدي يا ربي ربي، يشافيه آمين. يعافيه، راه مسكين حتى هو معذب، راه والله وليداتي ما كنشوفوا به النعاس. وبنتي والله الا من الصباح مسكينه مشات للسبيطار باش تصاوب ليه دوك الوراق ديالو وداك الشيء ديال شي ال carnet، انا ما كنعرفش نقول هذا الشيء. والله مسكينه من 8 الصباح ما جات تقريبا إيوا، ولد ماشي المغرب. مشكل، ايوا مصبر غدا غير عاوتاني وليا شوية مسكينه، غدا مسكين. عاوتاني غتديه يدير تخطيط القلب ويدير داك سميتو شنو عنده تحاليل وعنده تخطيط ديال القلب هذاك ديال ال cardio. ايوا باش نهار الاربعاء ان شاء الله دعاو معها وليداتي يا بنياتي، الله يجعل سيدي ربي يشافيه يعافيه ويشافي كاع المرضى، فين ما كاين شي مرض يا ربي عفو عليه يا ربي، شافيه يا ربي، عاوننا وعاونكم وعاون المسلمين جميع، والحمد لله على كل حال. والله لا يخطيكم علينا احبابي يا وليداتي ابنياتي، الله يعطيكم اللي بغيتو بخواطركم، كتشجعونا وتتوقفوا معنا، الله يوقف معاكم. والله هاد البنت الله يسهل عليها والله يخرج لها الخير في وليداتها، تتكافح مسكينه معانا وجرايه كتجري مع جلال وجرات معايا انا، راه ما خلات لي ما دارت لي، دوزات لي حتى انا كنت مريضه. وهذاك والحمد الشيء الوليدة لله. واجب، ايوا ما كاين دابا حتى باها مشكل. كنطلبوا الله سبحانه هو الله يشافيه يعافيه ويخليها لينا ويعاونها قولي يا ويكون ماما، منها كي جاتك الجلالة؟ ويكون منها 10 يا سيدي ربي. كي جات جاتك؟ قال لك القلب غالب. كيف الله يحفظك ليا الله ويمشي ان شاء يعاونك، الله. الله يحفظك تا ماما راه ما يا غاديش وليدات. ننساها، ضروري ناخذ ما شي حاجة بغيتش انت أنا، ما وبابا. بغيتش أنا. عرفتي راه دابا سبحان الله العظيم رمضان ياك ماما دغيا اي والله ما يرحمنا حسيناش بنتي، ما به. حسينا به والله كاع. ما حسينا به. الحمد لله راه ما فيه الجوع، ما فيه العطش، ما فيه واخا حتى شي جانا مع حاجة. هاد الابتلاء الحمد لله الله شكرا. اللهم لك الحمد والله الا واخا والصبر. هكاك داز ما داز بالهذا، الحمد لله. ملي اللهم كتكوني لك الحمد. صباره الحمد لله. وكتكوني هذا الحمد ربي واخا لله. هكاك كيسهل عليك بشي حوايج. اللهم حمدنا الله وشكرنا. المهم متتبعين ديالنا باش ما نطولوش عليكم la vidéo يجيكم طويل وتملوا منا، حنا راه كان قلت لكم كي قلت لكم انا راه غير قبلوا على اختكم، الوقت كيداهمني، راه انتم كنصور في هاد الوقيته راه الوحدة هادي ولا مات الوحدة ونص. لا، معليش يا بنتي. قلت لماما اجي نصوروا معلوش فيديو، مسكينة. حيدوا علينا بعدا ان شاء الله غادي نحطوا لكم. المهم انا قولوا لي الوقت اللي بغيتو باش نبقى نحط لكم الفيديو وخلاص جليلبات. انا بارطاجيت معاكم قلت لكم les détails كاملين، اللي بغى شي حاجة يتواصل مع الرقم راه غادي نخلي لكم في الاول ديال الفيديو فاش وريتكم جليلبات. وديك الساعة نتوما بصحتكم وراحتكم، اللي خدا شي حاجة يخلي لي يقول لي حليمة كي جاوني جليلبات، والله يسهل عليا حتى انا ان شاء الله ندير لكم تاتوب زوين. تاتوب. عرفتي انا حمقوني، زوين، حمقوني. مريحين. انا الحاجة منين نقول لكم عجباتني راها لا، زوينة. زوينة. الله يسهل عليها حتى هي الله مسكينة، يسهل الله عليها. يسهل عليها. ايوا هذا ما كان، الحويجات ديالنا هما هادو، بارطاجينا معاكم اشنو كاين. خليناكم على خير، ما كنسخاوش بكم، ربي اللي شاهد، ما كرهناش الفيديو بقى فيه ساعة المكان وحنا كنهضروا، ولكن راكم عارفين كي قلت لكم. الله يسهل على الجميع، الله يا ربي، ييسر يا ربي. الجميع، والله يبعد علينا شر الخلق، يا ربي. واللي فنيتو شي حاجة خايبة لينا الله يهديه، واللي فنيتو شي حاجة الله زوينة يهدينا. وله بالمثل كيف كيقولوا. وهاد العواشر يا ربي، يا يا ربي، يا ربي. كيف كيقولوا هذا حنن قلوب الناس وحيد الحقد وحيد السم وحيد بزاف ديال الحوايج يا ربي. وهذا الشيء اللي غنقولوا ونقطعوا دابا، خليناكم على خير. ما تنساوش اختكم من ال partage واللايكات، الله يسهل عليكم يا ربي. الله يعاونكم. يا.